السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في هذه الحلقة هذه إن شاء الله اللي غادي نجاوبوا الإخوان على بزاف ديال الأسئلة إن شاء الله. من بعد سيدي ما علمت لجنة اليقظة الاقتصادية إلى العلم ديال المستفيدين من الخدمة راميد اللي رسلوا. هاد المستفيدين رسلوا رقم بطاقة راميد إلى 1212 أن الصندوق الدعم الذي أنشئ بتعليمات الملك محمد السادس نصره الله بدا تيتصرف اليوم ان شاء الله يوم الاثنين 6 ابريل. بدا تيتصرفوا لاعانه الماليه بالنسبه للملفات المقبوله. وافادت اللجنه في بلاغ صادر عن الوزاره الاقتصاديه والماليه ان كل ملفات المستفيدين من خدمه راميد اللي رسلوا رقم بطاقه راميد الى 1212 واللي تمكنوا بالتوصل، هذا هو الاهم، توصل برساله قصيره بخصوص تم تسجيل الطلب. يعني توصلوا بواحد الرساله قصيره تم تسجيل طلبكم. وبالنسبه للملفات المقبوله سيتم ابلاغ المستفيدين برساله قصيره حول مكان السحب ابتداء من يوم 6. اليوم ان شاء الله بدا تيوصل داك الميساج وبداو الناس تيستافدوا، تياخذوا الفليسات ديالهم سواء من الكيشي او من الوكاله. اللي تيمشي للوكاله خصو ضروري يدي معاه لاكارت ناسيونال البطاقه الوطنيه. غادي نكملوا. بالنسبه للملفات المقبوله سيتم ابلاغ المستفيد برساله قصيره حول مكان السحب ابتداء من يوم 6 ابريل. والتفادي ديال الازدحام هنا فين ما صيفطوش لكل شيء في نهار واحد ما يمكنش، لان غادي يكون ازدحام وغادي داكشي اللي خافوا منه هو اللي غادي يطيحوا فيه. ما غادي يكونش الحجر الصحي، ما غادي يكونش المسافه الامان بين المستفيدين. حاولوا للتفادي الازدحام حول النقاط ديال السحب. هاد الوكالات ما يمشيش كل شيء، وغتمد هذه الفترة ديال التوصل برسائل قصيرة لعدة أيام ابتداء من اليوم من 6 أبريل. ودعت اللجنات، وهي عاوتاني ما نساش دوك الناس اللي مازال ما وصلهمش الميساج. دعت اللجنة الأشخاص الذين لم يتوصلوا برسائل عبر هواتفهم ألا ينتقلوا بلا ما تمشيو تشكيو في الوكالات أو كذا، بينما يمكنهم الاتصال. حطيت لكم هذا الرقم 12 12 اللي حطيته باش يجاوبكم يعني على التساؤلات ديالكم. عاوتاني ان شاء الله يدرسوا الطلب ديالكم ويصيفطوا لكم رسائل ديال الاستفاده ان شاء الله، في حين تبقى الاجراءات الصارمه الحجر الصحي ساريه المفعول. اما بالنسبه للمسطره الخاصه بالفئه التي تعمل في القطاع غير مهيكل ولا تستفيد من خدمه راميد، وهذا هو بيت القصيد اللي غادي نبداو فيه ان شاء الله بحول الله. هاد الناس هادو غادي يتسعلان واحد الموقع الكتروني في القريب ان شاء الله، وغادي تسجلوا وغادي تنتوما توصلكم الرساله وتستافدوا ان شاء الله. تنتمنى تكونوا استفدتوا معنا وفيدوا الاخوان، واللي سوي على هادشي حاولوا اكثر ما يمكن باش الانسان يبحث ويحاول يعطي معلومات صحيحه للاستفاده. تنتمناو اللي يستافد يبارطاجي باش يفيد من هذا الموضوع هذا، باش يستافدوا من الدعم الخاص ببطاقة راميد. والناس اللي ما عندهمش بطاقة راميد في القريب إن شاء الله غادي تنشئ واحد الموقع إلكتروني باش تسجلوا المعلومات ديالكم وتستافدوا إن شاء الله. والسلام عليكم.